السلام عليكم. اليوم غادي نقدم لكم واحد الكيك سميتو فيكتوريا كيك. بالنسبه للمقادير ديال الحشوه اللي هي لا كريم، غادي نحتاجو 30 غرام ديال صفرة البيض، 50 غرام ديال السكر، 17 غرام ديال الماء، 100 غرام ديال الزبده وحراره المطبخ ولا كريم شانتي. بالنسبه للمقادير ديال لا جينواز، غادي نحتاجو 100 غرام ديال الزبده، 100 غرام ديال السكر ثقيل، 100 غرام بيض، 20 غرام صفر ديال البيض، 2 غرام ديال لافاني، 90 غرام دقيق حلويات، 30 غرام ديال النشا، 3 غرام ديال الخماره، 25 غرام ديال لا كريم ايبيس وقبيصه ديال الملح. بالنسبه للكولي ديال الفرامبواز ولا الكونفيتور ديال الفرامبواز اللي غادي نوجدو، غادي نحتاجو ليها 100 غرام ديال الفرامبواز سورجولي اولا مجمده. الا كانت عندكم موجوده طريه ما كاينش حسن، دونك غادي نحطوها هنايا في واحد لو بول، وغادي نضيفو عليها 35 غرام ديال السكر سنيده و20 غرام ديال السيرو داميدون. هاد السيرو داميدون يمكن لكم تلقاوه في اي محل اللي متخصص كيبيع المستلزمات ديال الحلويات. دونك نحطو هادشي كامل في الاناء ونخليوه على جنب باش يديكونجلا على خاطرو. في اناء اخر غادي ناخذ الماء مع بحاره المطبخ، غادي نحط فيه الوراق ديال لا جيلاتين. هو في الحق في هاد الوصفه هادي كنحتاجو ماشي جيلاتين، كنحتاجو 4 غرام ديال البيكتان اي ما لقيتوش انا دونك عوضتو، يمكن لكم تعوضوه بالجيلاتين وكنخليوه باش يترخى. هنا في اناء غادي نديرو الزبده ديالنا بحراره المطبخ وغادي نضربوها مزيان، ومره نبقاو نهبطو بلا سباتول جناب ديال لو بول باش كومسا جميع المقادير يتجانسوا لينا ويكون كلشي مخلط في دقه واحده. غادي ناخدو الصفايه وغادي نديرو فيها السكر الثقيل ديالنا، وضروري نغربلوه باش ما يبقاوش لنا دوك الحبيبات في الخليط ديالنا. ومن بعد نواصلو في التستراب حتى يضاعف لينا تقريبا الحجم ديال هذا الخليط هذا اللي ديال الزبده وديال السكر ثقيل وديك القبيصه ديال الملح عفوا. اذا هنا ملي كنطربو نردو البال باش ما يطيرش علينا داك السكر كامل. من بعد كنزيدو عليه الصفر ديال البيضه وكنزيدو نضربو كل حاجه بوحدها باش كيتجانس الخليط مزيان. وفي زلافه اخرى غادي نكون وجدت البيض الاخر غنكون طربته. الوغ هنا كنزيد حتى لافاني وكنواصلو التخلاط. مره كناخدو لا سباتول وكنهبطو الجناب ديال البول ديالنا باش يتجانس الخليط كامل. وكما قلت لكم البيض الاخر كنكونوا مطربينو كنبقاو نضيفوه كميه بكميه عند هو والدقيق. مره البيض مطرب ومره الدقيق تنغربلوه وكنزيدو حتى كنكملوا الكميه كامله اللي عندنا في المقادير. كناخدو الغربال ديالنا عاوتاني وكنضيفو عليه النشا ديالنا، كنغربلوها حتى هي مزيان باش ما يبقاوش لنا الحبيبات في الخليط ويجينا كلشي متجانس. وكنزيدو عليها الخماره وكنغربلو وكنعاودو نضربو شويه بشويه ونضيفو الباقي ديال السكر ديال عفوا ديال البيض اللي كنا طربنا من قبل ولا كريم اللي هي كريمه ديال الحلوه اللي كتكون حلوه. وكنكملوا التستراب ديالنا حتى كيولي القوام ديالو كريمي بحال لاباط ديال جينواز. ومن بعد كنحيدو الخليط يرتاح بيد ما نوجدو المول ديالنا بلو بابي ديال الكويس. هنا في اناء اخر كناخدو الفرامبو ديالنا مني ديكونجا شي شويه وتحل شي شويه
كنضيفو وكنخليو على حراره المطبخ شويه تكون عاليه، وما كنساوش التحراك باش ما يلصقش وما يتحرقش لينا. هنا كنضيف عليه واحد 22 غرام ديال السكر سنيده من غير السكر اللي كنت حطيت معاه في الاول باش يديكونجلا، وكنواصل التحراك. كناخد هنا الوراق ديال جيلاتين بعد ما طرخاو في الماء ديالهم، وبيان سور الا كانت 4 غرام ديال البيكتان غيكون حسن، وكنضيفو وكنحرك مزيان الخليط. وهنا في الجنب كتشوفوا الاناء فيه 6 غرام ديال عصير الحامض. هاد العصير حتى كيسالي الكولي ديالنا من كيختار بلوتو، وعاد كنزيدو عليه هذاك الحامض. هنا الاناء ديال المول وجدناه. بالنسبه للمقادير اللي غادي نعطيوكم اللي غيكونوا في صندوق الوصف، حنا المقادير اليوم درناهم بالنسبه للبوغامول اللي غادي يكون القطر ديالو 15 سنتيمتر وارتفاع 7 سنتيمتر. بيان سور الا بغيتو مول كبر غتضاعفوا المقادير. الوغ هنا كنحيد لو كولي من العافيه، ومن بعد كنضيف ليه 6 غرام ديال العصير ديال الحامض، وكنديرو في اناء على جنب باش يبرد، باش ملي نكونوا كنديروا المونتاج يكون الكولي ديالنا خاتر وما يكونش سخون باش ما يفزكش لنا الكيك ديالنا ويولي ديك الساعه كيتقطع. نسيت ما نقول لكمش ان فوقاش كنضيفوا لا جيلاتين ولا البيكتا كنضيفوها ملي كيوصل لدرجه الحراره ديال الغليان 50 درجه سيليسيوس تقريبا. ديك الساعه هي فاش كنزيدوا جيلاتين ديالنا ولا البيكتان ديالنا وكنحركو مزيان، ومن بعد حتى كنحيدوه من فوق النار وعاد كنضيفوا ليه العصير ديال الحامض. الوغ هنا بالنسبه للكريمه كاين ناس اللي كيبغيو يديروا لا كريم شانتي، مي انا كنفضل ندير لا كريم شانتي ونضيف عليها لا كريم ديال الزبده. دونك هنا في مقله كندير الماء و السكر باش كنوجد واحد لو سيرو باردون. دونك كندير فيه بالضبط 17 غرام ديال الماء و50 غرام ديال السكر، وكناخذ اناء كندير فيه 30 غرام ديال صفرة البيض، كنطربو حتى يتبدل اللون ديال الصفر تيولي شويه بيج. في هذا الوقت كيكون الكراميل ديالنا باردون السيرو ديالنا وجد، كنخليوه يدفى ونضيفو على البيض باش هو اللي كيطيب لنا البيض ديالنا، ولكن ما يكونش سخون بزاف باش ما يطيبش باش ما يوليش لنا اومليت. دونك كنطرب ومن بعد كنزيد عليه شويه بشويه 100 غرام ديال الزبده اللي ضروري تكون بحراره المطبخ، وكنحركو. في اناء تاني كنوجد لا كريم شانتي كنطلعها. دونك هنا ضروري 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 لا كريم تكون بارده، تكون خرجناها من الثلاجه باش كتطلع لينا. والمقدار هنايا شنو كندير 3 الكيسان ديال لا كريم ليكيد اللي هي سائله مع 3 ديال المعالق، وكنطلعها كتطربها مزيان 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 حتى كتطلع. ومن بعد لا كريم الثانيه كتكون ديجا درناها في الثلاجه باش تقبض راسها باش تجمع راسها شي شويه، وكنضيفوا عليها هاد لا كريم هادي وكنديروها في الجيب ديال الحلواني باش ندوزو المونتاج ديال الكيك ديالنا اللي بيان سور بعد ما تيكون برد مزيان مزيان عاد كندوزو نقطعوه. ما كنقطعوش هو دافي حتى كيبرد. الوغ هنا انا مولفه نقطع دونك عندي العبار. بالنسبه للناس ما فيها باس ياخذوا العبار في جناب بمسطره ويماركيو بالموس، ومن بعد عادي يقسموها على جوج. وكنشد لا كريم ديالي هنايا وكنديرها بلا بوش في الجناب الوسط كذلك. ومن بعد غادي ناخذ هنا لا سباتول وغادي نبسط شويه لا كريم الوسطانيه باش ندير بلاصه لو كولي باش يلقى بلاصتو فين تحت. الوغ الكولي هنا بعد ما برد لينا غادي نهزو ونحطو وسط لو كيك، ومن بعد غادي نغلق الكيك ديالي ونقدموه بالصحه والراحه. بالنسبه للتزيين اختياري، يمكن لكم تخليوه بحال هكذا، كما يمكن لكم تشدوا السكر سنيده ودردروا عليه من الفوق في صفايه ولا شي غربال، كما يمكن لكم تكتفيو به بلا سكر بلا والو. واللي عنده لي فريز ولا الفرامبواز يقدر يزوقو من الفوق.
ونقدموه بالصحه والراحه.